أنا مولانا محمد نصر الله نقشبندی. كيف أنت؟ رأيت قناة أحمر عمليات تعلم أذكار النوم يجمع كفيه ثم ينفث فيهما فيقرأ فيهما بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد إلى آخره. وبسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق إلى آخره. وبسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس إلى آخره. ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده. يفعل ذلك 3 مرات بإذن الله. ستظل في حفظ كل شيء. شارك المقطع ليستفيد منه المسلمون. شكرا. أنا مولانا محمد نصر الله نقشبندی. كيف أنت؟ رأيت قناة أحمر عمليات تعلم أذكار النوم يجمع كفيه ثم ينفث فيهما فيقرأ فيهما بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد إلى آخره. وبسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق إلى آخره. وبسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس إلى آخره. ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده. يفعل ذلك 3 مرات بإذن الله. ستظل في حفظ كل شيء. شارك المقطع ليستفيد منه المسلمون. شكرا.